Hello guys, j'espère que vous allez bien. ومركم كاملة بخير وعلى خير. On se retrouve aujourd'hui dans une nouvelle vidéo. Cette vidéo هذا je devrais partager chez vous un autre haul Shein. هذا الhaul هذا غادي نبارطاجي فيه معكم pas mal des sacs اللي انا خديتهم من Shein وغادي نعطيكم النظرة ديالي انا خلاص عليهم soit par rapport à la qualité soit par rapport le prix ديال هاد لي sacs هادو. alors que ما تفوتوا حتى شي حاجه وخليكم معايا وما تنساوش انكم تابوناو وتفعلوا زر الجرس وتخليوا لي ان جولي كومونتير او ان بيتيت لايك. داكوغ يلا ما نطولش عليكم وخليونا ندوزو دغيا. alors que غادي نبدا معكم اول صاك اللي انا خديته من شي ان وهو هاد الشويك هذا. هاد الصاك ابوندوني اللي كيجي بحال هكا، كتجي عنده هاد لاشين هادي اون دوري وكيجي عنده هاد اليديده هادي باش كنهزوه. فريمون ترو شيك، عجبني لا كاليتي ديالو زوينه، لا كولور ديالو زوينه كيف ما كتشوفوا. كيتشد بحال هكا، كيهز با مال دي تروك. الا بغيتو تحشيو فيه مثلا قولكم غادي ناخذو فيه بارفيوم بحال هكا وغادي نديرو فيه بورطابل بحال هكا. هانتوما كيف ما كتشوفوا، هانتوما وباقي عندكم ما تزيدوا فيه ان روج اليف ولا شنو ما بغيتي، يعني كيهز ماشي صغيور بزاف، يعني تقدروا تهزوا فيه بزاف ديال الحويجات. هانتوما كيف ما كتشوفوا كيتهز بحال هكا. انا عجبني صراحه بزاف. وهاد لاشين هادي اون دوري جو سي با واش غادي تكحل لي افيك لو طون ولا لا، مي صراحه عجبني بزاف صراحه هاد السويك هذا. وحتى لو بري ديالو الي با ترو شير، داير واحد 100 درهم ولا بحال هكا. الي با ترو شير صراحه، انا ما عقلاش على لي بري اكزاكتومون، مي ما غاليش بزاف. هانتوما كيف ما كتشوفوا، شوفوا شحال زوين، شوفوا لا كاليتي ديالو شحال زوينه. هانتوما كيف ما قلت لكم كيهز بزاف ديال الحويجات. هانتوما من الداخل كيفاش داير، هانتوما انا عجبني الصراحه بزاف. هانتوما وهاد لاشين هادي تقدروا تحيدوها كيف ما تقدروا تخليوها على حساب نتوما واللوغو ديالكم. هانتوما كتحيد بحال هكا وغادي يبقى غير سويك بحال هكذا، ولا تقدروا تدخلوها لداخل لا ما تحيدوها باش ما تلفلكمش ولا شي حاجه. هانتوما شوفوا شحال زوين، لا كولور ديالو زوينه، il est trop stylé trop chic. انا عجبني بزاف الصراحه، ولا كاليتي ديالو بارابور لو بري زوينه بزاف. هانتوما اوكي، انا هاد لو ساك هذا خديتو اسورتي افيك هاد لا سوندال هادي. هانتوما كيف ما كتشوفوا هاد لي سوندال هادو جاوني في هاد لا بواط بحال هادي، و جاوني في هاد بلاستيك بحال هادي. انا ديجا لبستها، هانتوما كانوا جاوني هكا وحده هنايا ووحده اخرى عاود جاتني في لوطخ بلاستيك. هانتوما انا خديتهم مع هاد الصندال هادي، هاد لا صندال ترونسبارون. هانتوما شوفوا شحال زوينه، كتجي في اللبسه حتى هي زوينه بزاف. هانتوما عجبتني بزاف صراحه حتى هاد لي صندال. انا خديتهم مع هاد لو ساك هذا كيجيو بحال هكا، خديتهم انا اسورتي وكل وحده تقدر تاخذ على حساب لوغو ديالها. المهم انا عجبوني بحال هكا، خديتهم بحال هكا. هذه خديتها مع هذا، عجبتني الصراحه حتى لي صندال بزاف. بارابور لي طاي انا كنلبس 38 39 وخديتها اون طاي 39 وجاتني صراحه لا طاي ديالها بارفيت. كيجيو هاد لي طالون ديالهم بحال هكا ترونسبارون كيف ما كتشوفوا، لا كاليتي ديالهم زوينه. وبالنسبه للبري ديالهم سي با واحد 250 درهم بحال هكا 240. ما بقيتش عاقله الصراحه اكزاكتومون لي بري، مي ايزون با ترو شير بارابور لا كاليتي ديالهم حيت زوينين بزاف. هانتوما كيف ما كتشوفوا، هانتوما شوفوا شحال زوينه الصنيد. عجباتني صراحه بزاف. il est trop stylé و ça passe avec tout. زعما تقدروا تلبسوها مع كاع الحويجات. انا عجبتني بزاف عجبتني الصراحه. هانتوما ايوا ملي كتلبستها وساليت منها ورجعت خباتها في الكريطينه ديالها وخليتها مخبعه كيف ما كتشوفوا بحال هكا. ودابا غادي نوريكم ان اوتر ساك اللي حتى هو خديته من عند شي ان. هاد لا كولور هادي اون غري. هانتوما كيف ما كتشوفوا بصح بحال هكا صراحه ما كبرش بزاف. هانتوما كتشوفوا غير قد يدي هكا، ما كيهش بزاف. الا هز لكم التليفون
وصافي. تليفون هكا الا كان كبير وكاع ما يهزوش. هانتوما كتجي عنده هاد لاشين بحال هكا، تجي عندها هاد لي ديتاي هنايا بنفس لا ماتيير ديال لو ساك، وهنا كتجي عنده هاد لاشين هادي اندوري بحال هكا. هو زوين الصراحه، اللي ترو ستيلي، اللي ترو شيك، عجبتني لا كولور ديالو. لا كاليتي ديالو صراحه الي با دو تري بون كاليتي، مي بارابور على لو بري سا باس مزيان. هانتوما كيف ما كتشوفوا هكا، راه صغيور على هذا اللي ديجا وريتكم. هانتوما كيف ما كتشوفوا راه صغيور على هذا، صغيور عليه مي زويون حتى هو. هانتوما كيف ما كتشوفوا. يلا غادي يهز لي التليفون بحال هكا، التليفون وصافي. غادي تبقى خصكم تزيدوا فيه شي حاجه هنايا وصافي، ماشي بزاف. هانتوما كيف ما كتشوفوا صغيور ماشي كبير، كتشد بحال هكا. حتى هاد لو ساك هذا زويون، عجبني بزاف صراحه. لو بري ديالو الي با ترو شير، داير واحد 65 درهم ولا 70 درهم، ما غاليش بزاف وزوين. تقدروا تلبسوه مع كلشي. لا كولور ديالو زوينه. كاين دون كاين في دي زوتر كولور، كاين في اون كولور بلون، في اون كولور نوار، وعاد كاين هذا في لارجونتي، وكاين حتى ما كيكونش فيهم هاد لي ديتاي هادو، كيجيو سامبل حتى هما. كاينين با مال دي كولور، كاينين بزاف صراحه ديال لي كولور، مي انا عجبني هذا في الكري ارجونتي، كيجي بريون صراحه، كيجي بريون زوين. هانتوما كيف ما كتشوفوا انا عجبني بزاف صراحه، وكنستعملو بزاف حيتاش عجبني بزاف. زوين صراحه. هانتوما اوكي جايز، ودابا غادي نبارطاجي معكم الترويزيام ساك اللي حتى هو خديته من عند شي ان. كيف ما كتشوفوا جا بحال هكا الكولور ديالو، هو سي ان ساك ترونسبارون. هانتوما كيف ما كتشوفوا تفتح بحال هكا، حتى هو صغيور ماشي كبير. هانتوما عنده واحد شويه بحال هكا هنايا، وعاد هكا عنده هاد لاشين هادي صراحه كتكون اون كولور دوغي، مي دابا بحال بقات كتكحل لي شويه. هانتوما كيف ما كتشوفوا كيجي زويون، لي كولور ديالو هو ترونسبارون مي فيه لي كولور زويون الصراحه، انا عجبني. وكيجي سي ميم كوم لا فوتو اللي دايرين هما في لو سيت، نفسها سي لا ميم. هانتوما كيف ما كتشوفوا زويون، كيمشي مع كلشي. هانتوما ماشي كبير بزاف. هانتوما يلاه يهز لي التليفون بحال هكا، التليفون هكا، الا بغيت نحشي معاه هكا شي بارفيم ولا شي حاجه وصافي. هانتوما تقدروا تزيدوا شي روج على ليفر ولا تشد بحال هكا قد هذا. هانتوما قد ميم طاي، صغيورين ماشي كبارين. هانتوما مي زويونين الصراحه، زوينين بزاف. كاين البنات اللي كيعجبوهم سويكات صغارين، ما كيعجبوهمش سيكان كبارين، وانا منهم. هذيك الشيء كناخذ منهم بزاف. هانتوما شوفوا شحال زوين، عجبني بزاف. حتى هذا حتى هو كنلبسو بزاف، لي ترو شيك. هانتوما و حتى لو بري ديالو الي با ترو شير، حتى هو ما فايتش واحد 70 درهم. هانتوما شوفوا شحال زوين. كنصح البنات صراحه ياخذوا السيكان ديالهم حيتاش زوينين وكيخرجوا ميم اللي كاينين في لي فوتو دايرين في السيت، هما هادوك نيتهم كيخرجوا. عجبوني بزاف الصراحه. اوكي، ودابا غادي ندوزو هاد الصاك هذا، حتى هو دا كنظن الصاك الرابع اللي وريتكم. هانتوما كيف ما كتشوفوا كيجي هاد لا ماتيير ديالو هكا، ما عرفتش شنو كيقولوا لا الخش ولا الخيش ولا ما نعرفش شنو كيقولوا لا. المهم هانتوما ضحكوش عليا. عرفت شنو سميتها. وكيجي هاد كيجي عنده هاد ملي كنهزوه كتجي في اون كولور غوز بيبي، وكيتشد بحال هكا. زوما كيجي فحال القفيفه صراحه زوين. ولو ستيل ديالو كيجي جاني صراحه ديال الصيف كتر، ما يعني نستعملو في الصيف كتر. هانتوما شوفوا لا كولور ديالو بلا بالنسبه لا ماتيير ديالو، لو ستيل ديالو جاني في الصيف، جاني تستعمل في الصيف كتر. زوين صراحه. حتى هاد السويك هذا عجبني بزاف الصراحه، عجبني. هانتوما كيف ما كتشوفوا كتفتح بحال هكا. ايوا كيتفتح من هنا، عنده هاد اللعيبات بحال هكا، كتزيرو بحال هكا وعاود كتفتحوه من هنايا
جبتو هكا وكبير الصراحه، كيهز هانتوما شوفوا كي داير من داخل، عنده هادي مغلف بها من داخل، وكيجي عنده واحد الجويب هنايا. هانتوما شوفوا شنو غادي نحشي فيه. ها غادي ندخل فيه هادي، شوفوا قداش هانتوما، وغادي ندخل فيه هاد الريحه هادي، وغادي ندخل فيه هادي، وغادي ندخل فيه التليفون، وباقي عندي ما نهز فيه. هانتوما شوفوا شحال زوين حتى هذا هكا كيجي عامر، كيجي زوين الصراحه، عجبني بزاف هاد السويك هذا. هانتوما شوفوا شحال زوين، الكولور ديالو زويون، عجبني الصراحه بزاف. هانتوما زوين. وخديت هذا في اون كولور نوار، حتى هو سي ميم ستيل. هانتوما نفس ستيل هذا في اون كولور نوار، وهذا خديته هكا. هذا صراحه كناخذ، هذا عنده هاد جوج سميطات من هنا باش كيتشد هكا، وهذا عنده غير وحده. هانتوما حتى هذا عجبني بزاف صراحه، في اون كولور نوار خديته. حتى هذا كنستعملو بزاف كاجوال ستايل، كيمشي مع كل شيء، تلبسوه مع اي حاجه الصراحه، عجبني بزاف حتى هو. وحتى لي بري ديالهم الي با زعما ما غاليينش بزاف، حتى هاد الجوج هادو ما غاليينش، ما عقلاش على لي بري ديالهم، مي ما غاليينش. هانتوما كتشوفوها. بالنسبه لا ليفريزون، بنات اللي كيسقسيو على لا ليفريزون، بالنسبه لا دوري دو ليفريزون داكشي شحال هادي كانت كتوصل السخره على سيمانه ماكسيموم اون سيمين، الا تعطلات 10 جوغ. دابا بحكم هادشي ديال كوفيد، وبحكم هادشي اللي واقع، رجعت شويه لا كوموند كتعطل 25 يوم حتى شهر، شي مره اكثر من شهر، على حسب سا ديبون، حيتاش كيف ما عارفين هادشي اللي واقع دابا. الطياير ما كاينينش بزاف، سيرفيس لوجيستيك ما خدامش بزاف فيه ديال الطياير وداكشي، على داكشي كيتعطلوا شويه بلي كوموند صراحه. شحال هادي كانت لا دوري زوينه بزاف، كان كيعجبني نتسخر عندهم. دابا صراحه كنت ستريسا شويه ملي كنطلب ان كوموند هكا وكتعطل عليا بزاف، مي صراحه يستاهل ان بنادم يبقى كيستنى وداكشي، حيتاش لا كاليتي ديالهم وداكشي زوين بزاف. ملي كتوصلك لا كوموند ديالهم كتفرحي، كتجبري داكشي اللي كنتي انت متوقعه هو نيتو داكشي اللي وصلك. اوكي دابا كملنا مع السيكان، سمحوا لي طولت عليكم. دابا كملنا مع السيكان. اوكي جايز، ودابا غادي ندوز، غادي نوريكم هاد بيجاما هادي اللي خديتها، حتى هي زوينه، ماشي بيجاما صراحه ولكن المهم سو فيتمون ولا ما نعرف، المهم زوينه حتى هادي عجبتني صراحه بزاف. هانتوما كيف ما كتشوفوا كيجي فوق ديالها في اون كولور بلون، وهاد الشورت ديالها اون ساتان اون كولور غوز بيبي، زوين الساتان ديالهم فن، وكيجيو فيه هاد لي ديتاي هنايا، كيجيو فيه هاد لي ديتاي هادو هنايا اون دونتيل في كولور بلون. هانتوما شوفوا شحال زوينين، شوفوا شحال فنيون هاد الشورت ديالهم كيحمق. هادو كيجيو في طاي ستاندار، ما كيجيوش فيه زعما لي طاي، ولكن انا كنحضركم يعني البنات اللي كيلبسوا لا طاي اس لا طاي ام غادي تجيهم، مي باغ كونطخ البنات اللي كيلبسوا لا طاي دو ال لا طاي دو اكس ال دوبل اكس ال ما غاديش تجيهم، وسورتو البنات اللي عندهم لي هونش ما غاديش تجيهم. يعني انا كنقول لكم يعني البنات اللي كياخذوا لا طاي دو اس لا طاي دو ام غادي يجيوهم، مي اللي كياخذوا طاي كبيره ما غاديش تجيهم. هانتوما شوفوا هذا الفوق ديالهم كيجي اون دونتيل، هانتوما شوفوا الدونتيل ديالهم شحال غزال، عندهم الدونتيل ديالهم فن، انا كيعجبني الدونتيل ديالهم، حتى الساتان ديالهم كيعجبني. هانتوما وهذا كيديروا له واحد التغليفه من داخل، وكيجيو عنده هنايا دي بونج، ولكن هاد لي بونج هادو الا ما كنتوش ما بغيتوهمش كتحيدوهم. هانتوما كيتحيدوا كيبقاو غير بوحديتو، وكتبقى هاد الفوقيه هادي بلا دي بونج. هانتوما مي انا صراحه عجبتني هكا لي بونج، جات زوينه بزاف الصراحه، عجبوني بزاف هادو، عجبوني. والبري ديالهم ما غاليش بزاف، دايرين واحد 100 درهم هكاك ولا ما وصلش. المهم صراحه انا عجبوني بزاف هاد لي زارتيكل اللي خديت كاملين بهم، عجبوني سوا بارابور لو بري سوا بارابور لا كاليتي، عجبوني بزاف الصراحه. وزعما كنصح البنات ياخذوا من عندهم، واللي بغات اللين ديال شي حاجه تخليها لي في لي كومونتير، وانا غادي نحط لها اللين ديالو. والا بغيتوني نبقى نحط لكم اللين في لابار دانفو قولوا عليه، وانا غادي نبقى نحط لكم لي لين ديال شاك ارتيكل، غنبقى نحط لكم في لابار دانفو هكا باش ما تبقاوش
باش ما تبقاوش زعما تدوخوا نتوما كتقلبوا على هاد لي زارتيكل هادو. المهم انا بخلاصه القول انا عجبوني لي زارتيكل ديالهم كاملين. باغ كونطخ هذا اللي قلت لكم كيكحلوا لاشين ديالو كتبقى كتكحل شويه صافي، هادشي اللي كاين ما يتعب. اما شي حاجه اخرى ما كاين حتى شي حاجه لي الكاليتي زوينه، لو بري زوين. لي ساك انا قلت لكم ما كيجيوش كبارين، يعني بقاو تقراو لي ديمونسيون راه كيكونوا حاطين لكم العبارات ديال كل حاجه باش زعما ماشي توصلكم الحاجه وتقولوا لا ما نعرف. المهم الحويجات ديالهم زوينين، كلشي ديالهم زوين. وبالنسبه لا دوغي انا قلت لكم كيتعطلوا شويه، مي غير في هاد لا بيريود هادي ان شاء الله ربي يرفع علينا هاد الوباء هذا وترجع الحياه للطبيعه ديالها ان شاء الله، يرجعوا لكم ديالنا يجيونا دغيا. اوكي وما نطولش عليكم وشكرا بزاف حيت تبعتوني. والى عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليو لي لايك وكومونتير وتشتركوا في القناه باش نبقى كل مره نحط لكم فيديو جديد عند طلب ديالكم. وشكرا بزاف.